السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ما تنساوش الاشتراك في القناة و les likes، دعموني الله يجازيكم بخير. جبت لكم تشكيله من الصالونات المغربية. هذا بروكار داما كيتخدم على هذا الشكل كيف كتشوفوا معايا، ما شاء الله لون غزال وخدمه متقونه. الفرماجات كيجيو بالبروكار والديبارات كيجيو بالبروكار والكماله كتجيب المبرة délavé. كيجي تناسق في الالوان، شي حاجة اللي غزاله بزاف. مخدومين المخاد بالسنات في الكرونه و les petits coussins حتى هما و les cadeaux داخل فيهم الكرونه. عندنا هاد اللون ال gris ما شاء الله تبارك الرحمن، حتى هو كيجي غزال مخدوم بالصفر مذهب كيف كتشوفوا معايا. ال gris كيجي معاه الصفر. شوفوا les petits coussins كيفاش مخدومين les détails ديالهم، شوفوا ما شاء الله كيفاش مخدومين. شوف المخاد كتجي الباندا اللي في المخاد هي اللي دايزه في التلميط. خدمة متقونه وراقيه والوينات مبهجه. وهنا عندنا البيج طوب مخدوم بال simple ديال المبرة anti-tache. هنا ال vert eau، هنا ال bleu roi، وهذا le gris تاني مخدوم بالصفر، خدمة simple. هذا تاني البيج طوب، هذا ال vert royal غزال كيجي ما شاء الله.